خلينا نتفق انه هيدي الغنية رح تجمعني انا وكل فانزات الشامي وين ما كنتو. هلا الحلو اللي مميز فيها لهالغنية انه هي جامعة كل اسماء اغاني الشامي، فاذا انتو عن جد بتحبوه بتعملوا له mention وبتتمنوا له هيدا الحكي. عم فتش ععريس صورة صالحة للجواز، مواصفاته 3 كلمات، عبد الرحمن فواز. يا ليل ويا عين قلبي انا شو حامي، خدني ع ايام بوجودك يا شامي. وين قولوا وين بلاقيه او ممكن شوفه، صبرا لهالقلب اعذروه على ظروفه، جمال وحلا كاريزما وطلة سحرية، سميته سما بيلمع بحالته الطبيعية، بلاك يا موسيقته ضايعة انا كنت قربان لإله روحي بنطر صوته، انا صرت شايلة ذنب كتير كبير، اذا ما سمعته بجن بصير، اطلعي مني يا مشاعر خليني بس شوفه طير، برضاك يا هالقدر تجمعني مرة فيه، مع انه مش مبالي ويمكن ما بيعنيه، عم بتقولوا على شو كل هالحب لهيك انسان متواضع مش مغرور، صار عندي عليه ادمان، الا على عيونه نقطة ضعفي انا عيونه، يا صغيرة يا هالدنيا شو بنعمل من دونه، لسه الوقت موجود على نجاحه البلا حدود، ممنوع الدنيا تفكر انها للحظة تنساك، one day عملت ضجة وصار الكل بيهواك، ما مليت وخشوع امشي جبل وتنسيش، كلن برصيدك عقبل غيرن يا شاويش.